السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. هي امرأة كانت تعيش في قصر، وزوجها لا يكاد أن يقصر عليها بشيء من مال وخدم وحشم وأرائك، وكل ما تشتهيه موجود في هذا القصر. فبعث الله تعالى موسى عليه السلام ودعا الناس إلى الإسلام، وأرى الله تعالى قوم فرعون الآيات، يلقي عصاه فإذا هي حية تسعى، يخرج يده فإذا هي بيضاء للناظرين، لأن موسى عليه السلام كان فيه سمرة، فكان يدخل يده في جيبه عند صدره أو في جيبه المعتاد الذي يوضع فيه المتاع، فإذا أخرجها وإذا هي بيضاء، ثم يرجعها وترجع سمراء، معجزة. فآمن به السحرة وبدأ الإيمان ينتشر. فآمنت هذه المرأة آسية امرأة فرعون، دخلت في الإسلام، فأخذ فرعون يعذبها، فلم يكن لها ملجأ ولا مهرب ولا طريق ولا باب تطرقه إلا باب الله جل وعلا. فربطها فرعون كما ذكر المفسرون، ربطها في الشمس على 4 أوتاد، وضعت على خشب وضربت 4 أوتاد في جوانب الخشب، وربطت يداها ورجلاها تحت الشمس، وجعلوا يجلدونها لأجل أن ترجع عن إسلامها. فدعت الله تعالى بدعاء، خلد الله تعالى هذا الدعاء وأبقاه. ما هو هذا الدعاء؟ ولماذا استجاب الله تعالى لها؟ وما هي الآية التي رأتها بعينها؟ وكيف نستطيع نحن أن نصل إلى هذه المرحلة في أن العبد إذا دعا الله تعالى استجاب الله تعالى دعاءه، وأصبح في مصاف هؤلاء الصالحين الأتقياء الأولياء؟ قال الله جل وعلا: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. ضرب الله مثلا ليس للمؤمنات فقط، لا، بل حتى لكم أنتم أيها الرجال. قال: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون وهي تعذب، دعت الله تعالى بدعاء لم يذكر أن أحدا قبلها ولا بعدها دعا بمثل هذا الدعاء. إذ قالت ربي، ما قالت أدخلني الجنة بس، لا، اختارت الجار قبل الدار. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. طيب ما هو قصر فرعون؟ عندك فيه الأرائك والخدم والحشم وما تريدين من طعام ومن شراب. لا، قصر فرعون هذا لا يقارن ببيوت هناك في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. قال ابن كثير: فاستجاب الله دعاءها فورا، وكشفت لها أبواب السماء ورأت بيتها في الجنة، فتبسمت لما رأت استجابة دعائها، تبسمت. قال: فعجب الذين عند فرعون يضربونها وتتبسم، فرجعوا إلى فرعون قالوا: زوجتك التي نعذبها فقدت عقلها، تضحك ونحن نعذبها. فأقبل إليها وإذا هي قد أسلمت روحها إلى بارها. رجل قد رأى دوابه تموت بين يديه من شدة العطش، ما في عشب، ورأى مزرعته تجف وتيبس، ما في مطر. فأقبل والنبي عليه الصلاة والسلام يخطب الناس، وأخذ يصيح: يا رسول الله يا رسول الله، والرجل يكرر ليقطع النبي عليه الصلاة والسلام خطبته: يا رسول الله يا رسول الله. فقطع النبي عليه الصلاة والسلام خطبته، قال: مالك ويحك، مالك، يعني ما الذي حصل؟ قال: يا رسول الله هلكت الأموال وانقطعت السبل وجاع العيال، فادعوا الله يغيثنا. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه، قال: اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا. وجعل عليه الصلاة والسلام يدعو. يقول أنس راوي الحديث: ورفعت بصري أنظر إلى السماء. وكان مسجد رسول الله عليه الصلاة والسلام كان بعضه مسقوفا وبعضه غير مسقوف. يقول أنس: ورفعت بصري أنظر إلى السماء
فوالله إن السماء لمثل الزجاجة، شمس محرقة، ووالله ما في السماء من سحاب ولا من قزعة، ليس فيه سحاب مجتمع ولا قزعة، يعني ما في غيوم متفرقة. فوالله ما هو إلا أن دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ثار السحاب كأمثال الجبال، فما خفض النبي صلى الله عليه وسلم يديه إلا ولحيته تقطر ماء. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه كان يدعو أمه دائما إلى الإسلام فتأبى عليه، فأقبل إليها يوما ودعاها إلى الإسلام وأكثر عليها. وكان أبو هريرة شابا نشأ يتيما، وكان في ديار دوس قريب من الباحة وما حولها، فأسلم وهو صغير، ثم أقبل إلى المدينة وعمره 26 سنة، وجاء بأمه معه لأنه يتيم وليس له في الدنيا إلا هذه الأم وليس لها إلا هذا الولد. فأقبل أبو هريرة رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم قال: يا رسول الله، إني أريد أن أحضر معك وأطلب معك الحديث وأحفظه. صار ملازما للنبي عليه الصلاة والسلام، وصار كلما جلس مع أمه يحدثها بالأحاديث ويدعوها إلى الإسلام فتأبى عليه، وظلت أمه مشركة، فأكثر عليها يوما، جاء إليها يوما وأكثر عليها يدعوها إلى الإسلام، فغضبت وسبت النبي صلى الله عليه وسلم، فبكى أبو هريرة: هذه أمي، ماذا أفعل؟ بكى، ثم مضى إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام، قال: يا رسول الله، ادعو الله أن يهدي أم أبي هريرة. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه، قال: اللهم اهد أم أبي هريرة، اللهم اهد أم أبي هريرة، اللهم اهد أم أبي هريرة. ثم خفضهما ومضى أبو هريرة إلى بيته، فلما حرك الباب ودخل وإذا أمه تخرج عليه وقد اغتسلت وتقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فيرجع أبو هريرة إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام، قال: يا رسول الله، أمي أسلمت فرحان. يا رسول الله، ادعو الله أن يحببني وأمي إلى عباده المؤمنين، وأن يحبب عباده المؤمنين إلينا. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه، قال: اللهم حبب عبيدك هذا وأمه إلى عبادك المؤمنين، وحبب عبادك المؤمنين إليهما. قال أبو هريرة: فوالله ما سمع بي بعدها عبد مؤمن إلا أحبني وأحب أمي. هذا نوع من استجابة الله تعالى لدعاء نبينا صلى الله عليه وسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بما سمعنا، أسأل الله أن ينفعنا وإياكم بما سمعنا، أسأل الله أن يجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا في جنتك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم ألا تدع من بيننا ولا من أحبابنا مريضا إلا شفيته،